الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ما زلنا في شهر جمادى الثاني. هذا هو الشهر الذي توفي فيه صحابي جليل، صحابي هو خير الخلائق بعد الأنبياء والمرسلين، هو صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ هما في الغار، هو الذي ثبت الله تبارك وتعالى به المؤمنين في يوم الردة، أعني هو أبو بكر الصديق رضي الله تعالى. لا شك قد أثنى الله جل وعلا في كتاب الكريم، وكذلك أثنى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأثنى جميع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. لا شك أن للصديق له خصائص عديدة ومزايا كثيرة جدا، فأذكر عدة مزايا من حياته. الميزة الأولى السبق إلى الإسلام. أول من أسلم في الرجال هو أبو بكر الصديق رضي الله تعالى، كما أول من أسلمت في النساء هي خديجة رضي الله تعالى عنها، وكذلك أول من أسلم في الغلمان هو علي رضي الله تعالى عنه. والصديق الذي قبل الإسلام بلا مطالبة دليل، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من دعوته للإسلام إلا وجدت عنده كبوة أي تردد، التفكر بلحظة أو برهة أو ساعة، إلا أبا بكر. ما إن دعوته للإسلام إلا قبل رضي الله تعالى عنه. الميزة الثانية المرافقة في رحلة الهجرة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا يخفى على أحد أن رحلة الهجرة هي رحلة خطيرة، أخطر رحلة في تاريخ الإسلام، الذي بحث رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل الذي يأتمن على نفسه، يأتمنه عن ماله، يأتمنه عن سره، ويأتمنه على كل شيء. ما وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم أليق وأجدر وأوفق من أبي بكر رضي الله تعالى عنه، واختاره واستخلصه رسول الله صلى الله عليه وسلم في تلك الليلة، حتى قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد: إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. يا أخي انظر، تفكر إلى هذه الكلمات التي وردت في كتاب الله تعالى، يقول إذ يقول لصاحبه. أطلق الله تبارك وتعالى لفظ صاحب على الصديق رضي الله تعالى عنه، فلذا قال المفسرون: صحبة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ثابت بالكتاب، فلذا من جحد وأنكر صحبة أبي بكر فهو خارج عن الإسلام. لماذا؟ لأن صحبته ثابت بكتاب الله تبارك وتعالى. وقال تعالى: لا تحزن إن الله معنا. تفكر إلى هذه الكلمات، إن الله معنا. ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله معي، كما قال
موسى عليه الصلاة والسلام بنسبة قومه: لا تخف إن معي ربي سيهدين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحزن إن الله معنا. سبحان الله. انظر إلى هذه الفضيلة، أية فضيلة بعد هذه الفضيلة، أية كرامة بعد هذه الكرامة، أي شرف بعد هذا الشرف. وميزة الثالثة: البذل جل الأموال في سبيل الله تبارك وتعالى. أنفق أبو بكر الصديق جل أمواله في سبيل الله وفي سبيل الرسول وفي سبيل المؤمنين رضا لله تبارك وتعالى. أنفق الغالي والنفيس، ما ترك شاردة ولا واردة إلا بذلها. حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر، ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. سبحان الله. انظروا يا عباد الله إلى هذه الميزات، إلى هذه الفضائل والكرامات للصديق رضي الله تعالى عنه. نسأل الله تعالى أن يلحقنا بهذا الصديق في يوم القيامة، يوم الحشر ويوم الميزان.